Alors bonjour mes chers élèves, dans cette séance on va voir la partie de la fonction affine. Donc في هاد الحصة غادي نشوفو شكون هي الدالة التعارفية كيفاش كتكتب وكيفاش كنحدد الدالة التعارفية كما درنا في الدالة الخطية. Alors commençons par définition. Donc définition de définition de. Alors on prend deux nombres réels, soit هنا ناخدو عددين حقيقيين soit A et B, deux nombres, soit A et B, deux nombres réels. Donc A et B عددين حقيقيين. Donc la fonction affine s'écrit sous la forme donc la fonction affine غادي تكون كتكتب على هذا الشكل if les x est égal à x plus p et j'encadre le résultat. دونك هذا هو التعريف ديالي. دونك في التعريف اشنو درنا؟ دونك بالنسبه للكتابه هذا غادي نبقى نكتب بالفرنسي، من بعد الشرح نشرحو بالعربيه. ديما حيت تسمع لا فونكسيون افين عارفه راه كتكتب على هذا الشكل ا اكس بلس بي، بحيث هاد ا اي بي دي نومبر غير راه خدينا هنا في المعطيات سوا ا اي بي دو نومبر غير. دونك لا فونكسيون افين ا اكس بلس بي. دونك شنو هي الفرق بينها وبين لا فونكسيون لينيير؟ لا فونكسيون لينيير كتكتب على هذا الشكل ا اكس ما كيكونش عندي بي كيكون كيساوي صفر. باغ كونطخ في لا فونكسيون افين كنزيدو بي. غنعطيو امثله مثلا ديال هاد لي فونكسيون افين. اكزومبل ديال لي فونكسيون affine. Par exemple, si je prends cette fonction, if x est égal moins 3x plus 5. C'est une fonction affine. هذه fonction affine. Pourquoi? شكون هو a في هذه الحالة؟ ديما a هو العدد اللي كيكون مرتبط مع x. دونك a غادي يكون هو ناقص 3، b غادي يكون هو 5. دونك في الاسئله باش ما تسولوش مني كنجيب هاد الاعداد هادو راهي كنجيبهم من راسي، حتى نتوما ممكن تاخدو عددين غير المهم تكتبوها على هاد الشكل. نديرو مثال اخر جي دي اكس égal à 3 sur 5 x plus 7 sur 2. gx est une fonction affine. غادي تكون حتى هي داله تالفيه و a c'est 3 sur 5 ou B غيكون هو 7 sur 2. Dernier exemple, hx par exemple, la racine 13x moins 15. Donc hx est une fonction affine يعني دالة خطية. donc a في هاد الحالة غادي يكون هو la racine 13 و B غادي يكون هو moins 15. نتوما اللي تعقلوا عليه الله يرضي عليكم بخلاصه، حيت تسمع فونكسيون افين عارفه كتكتب على هذا الشكل. دونك كنقول if est une fonction affine c'est-à-dire if x كتساوي ax زائد b. قالك g est une fonction affine غادي تقول له gx كتساوي ax plus b. maintenant on passe la propriété. غادي نشوفوا خاصيه. اذا باش كنحددوا هاد لا فونكسيون افين اول حاجه كنلقاو a ومن بعد كنلقاو b. alors pour déterminer la fonction affine je trouve la valeur de a et après on passe la valeur de b. maintenant passons à la propriété. donc propriété de donc si f
si f est une fonction affine alors de point A est égal fx moins fy sur x moins y, bien sûr, avec x différent y. المهم غادي نكتبو لا بروبريتي ومن بعد غادي نشوفو التطبيق ديالها هو اللي مهم ديما، حيت كتكون عندي سي اف ايتين فونكسيون افين. الوغ هذه الطريقه باش كنحددو ا اف اكس موان اف y سيغ اكس موان y افيك بيان سور اكس ديفيرون د y. اكس ما خصهاش تكون كتساوي y، حيت الا كانوا متساويين غتعطينا صفر، وقلنا عدد على صفر راه شكل غير محدد، يعني شكل ما كنعرفوش شحال كيساوي. نمشيو دابا للتطبيق، نديرو واحد اكزرسيس دابليكاسيون باش تفهموا الطريقه، وحاولوا تنتبهوا معايا لهاد الاكزرسيس دابليكاسيون، هو اللي مهم دارها بالطريقه ديالو باش كنلقاو جميع الدوال التالفيه. الا فهمتوا الطريقه هنا غادي تعرفوا تخدموا اي داله تالفيه، تعرفوا تلقاو لها ا مع بي. دونك اكزرسيس on détermine la fonction affine f telle que. دونك بالنسبه pour la fonction linéaire راه كيعطيونا صوره وحده. Par contre, pour la fonction affine, on a deux images. ديما في la fonction affine كيعطيونا جوج ديال الصور. دونك كيعطيونا مثلا الصورة الأولى par exemple f5 est égal à 2 et f3 est égal à 7. ندير هاد l'exercice باش تحاولوا تفهموا. دونك هنا اشنا هو طلب مني نحدد نلقى la fonction affine. إذا أول حاجة غادي نجي نكتبها قلنا كيفاش كتكتب لا فونكسيون افين. ديما حيت تسمعوا اف فونكسيون افين كتكتب على هذا الشكل، اف لي اكس كتساوي ا اكس زائد بي. دونك قلنا اف لي اكس est égal à ax plus b. دابا اول حاجه غادي نلقاو هي ا. ديما كنلقاو ا نقلبوا على ا، عاد من بعد كنمشيو لبي. Donc on détermine A. On détermine A. Donc A شحال كتساوي A؟ باش غادي A غادي نرجع بعدا للخاصية اللي كتبنا قبيلات، هي اف اكس موان اف y سيغ اكس موان y. هادي هي A. دونك غادي نكتب اف اكس moins fy sur x moins y. دونك هو هنا الله يرضي عليكم في التطبيق فين تنتبهوا معايا اف اكس moins fy sur x moins y. كنجي لهنا لهاد الصور اللي عطاونا، ها الصورة الأولى وها الصورة الثانية. دونك حيت كنقول اف اكس راه ممكن ناخدها هي اف 5 ناقص، حيت كنقول اف y غادي ناخدها هي اف 3. صافي مزيان. دونك نعاود، حيت كنقول اف اكس ها هي 5. دونك وإلا درت اكس في الدالة حتى لتحت غادي نكتب هداك الاكس موان اف y. دونك غادي ناخدوها هي اف 3. إلا درت y في الدالة غادي نديرها حتى في المقام اللي هي y. دونك في التطبيق غادي نكتب، دونك غناخد اف 5 ناقص، إلا خديت اف 5 غادي ندير ناقص اف 3. وحتى هنايا حيت كنكتب الخمسة كنحطها لتحت، ها هي 5 كنكتبها في الدالة وكنحطها في المقام ناقص، وكنحط هاد العدد اللي هو 3.
دابا بقى ليا الحساب إيكال اف 5 نعوضها بالقيمة ديالها. شحال هي اف 5؟ غادي نرجع لهاد التمرين. شحال هي اف 5؟ دونك اف 5 إيكالا 2. دونك اف 5 غادي نعوضها هي ب 2 ناقص بقات لها اف 3. كنجي نشوف اف 3 هي 7 وكنكتب 7 pour le dénominateur j 5 moins 3. بالنسبة للحساب نحاول نكملو. دونك 2 موان 7 غتعطينا موان 5 و 5 موان 3 هي 2. دونك شحال لقينا في الأخير لقيناها ناقص 5 على 2. دونك حيت كتبقى تحسب، حيت كتحسب وتحسب وتحسب وتجي تلقى في الأخير ناقص 5 على 2، غتجي تعوضها هنا في هاد الدالة. هي هادي اللي كنقلبو عليها لا فونكسيون افين. إذا غادي نعوضها بناقص 5 على 2. دونك اف دي اكس est égal moins 5 sur 2 x plus b. دابا بقات لنا المرحلة الثانية. المرحلة الثانية شنو غادي نديرو فيها؟ خصنا نلقاو بي. كيفاش كنلقى بي؟ كنعوض بصورة، كنجي نعوض بصورة مثلا يا إما اف 5 كتساوي 2 ولا اف 3 كتساوي 7. عندي الاختيار، جيلو شوا. حنا نديرو هاد الصورة ونتابعو بحال كنحسب الصورة ديال 3. دونك عندي هنا 3، كنجي نحسب هاد اكس غادي نعوضو ب3. علاش؟ حيت خديت اف 3 كتساوي 7. دونك عندي اف 3 تساوي، إلا عوضنا اكس هنا ب3 حتى هنايا اكس نعوضوها ب3، وغتولي ليها ناقص 5 على 2 مضروبة في 3 زائد بي ماذا تساوي. علاش؟ حيت عندنا اف 3 مسبقا هي كتساوي 7. إذا اف 3 هزيناها عوضناها في هاد الدالة وعندنا كتساوي في المعطيات 7. نكملو التمرين تاعنا. حاولوا عافاك تركزوا وتعاودوا هادشي راه بالخدمة باش الإنسان باش كيضبط. دونك غتعطيني ناقص 5 على 2 مضروبة في 3 اللي هي موان 15 سيغ 2 بلس بي إيكالا 7. الوغ جو ريزو ليكواسيون. كنحل المعادلة بحال كنخدم معادلة. غادي تولي ليا هي بي إيكال 7 بلس 15 سيغ 2. دونك هنا اون لي رون ميم دينوميناتور، غادي نوحدو لهم المقام. دونك 2 فوا 7 غتولي هي 14 بلس 15 sur 2. Et alors la valeur de P est égale à 29 sur 2. احنا لقينا P. دونك حيت كنلقى P كنجي حتى هي ونعوضها في الدالة ديالي ولا الدالة اللي لقيت قبيلات. اف لي اكس لقينا ناقص 5 على 2 اكس، لقينا ناقص 5 على 2 et après لقينا P. On a trouvé que la valeur de P est égale 29 sur 2. Donc, oula d'où j'écris la forme de la fonction d'où f de x est égal moins 5 sur 2 x au p plus 29 sur 2. دونك هذه هي الطريقة اللي رضي عليكم باش كنحددو أي دالة عفوا تآلفية. إذا حاولوا تشدوا الدرس وتنتبهوا معاه وتتبعوا معاه، ولا كانت شي ملاحظات ولا شي حاجة مرحبا بها. آخر حصة غنعطيكم واحد 2 ديال التمارين تحاولوا تخدموهم عندكم، وفي لا سيونس بروشين on essaye de faire la correction. Alors في l'exercice 1 شنو كيقول l'exercice 1؟ déterminer la fonction affine f telle que. إذا exercice d'application بحال هادشي اللي خدمنا دابا. f-3 est égal à moins 5 et f-5 est égal à moins 9. Deuxième question, calculer par f l'image de 2 l'antécédent de 9. إذا غتحسبوا الصورة ديال 2 وتحسبوا السابق ديال 9.
دونك هنا في هاد السؤال اش قلنا كنديرو اف لي اكس ايكالا 9 كنبقى نخدم ليكواسيون ديالي. Troisième question, résoudre l'équation moins 1 demi if x est égal 3 sur 5 if x, tel que, bien sûr, x est un nombre réel. Pour l'exercice 2, on considère la représentation graphique de la fonction g. Donc, on a la représentation graphique de la fonction g. Donc, la première question, déterminer la fonction affine g. Deuxième question, calculer g0, g racine 5, j moins 7 sur 2. Et la troisième question, résoudre l'équation f 3t plus 2 moins f moins 2t moins 5 est égal à 7, tel que t un nombre réel. إذا نحاولوا نخدموا هاد جوج تمارين وإن شاء الله في الفيديو المجي غادي نديرو لا ريبريزونطاسيون غرافيك دين فونكسيون affine et après je corrige les deux exercices. Yallah, bonne chance.